السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله
وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان الله بكل شيء عليما يا اذكروا الله كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما شاء الله ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وكان بالمؤمنين رحيما. وكان بالمؤمنين رحيما. وكان وأعد لهم أجرا كريما.
ودع أذاهم وتوكل على الله